الفال على جوهرة FM. يا صباحكم بالخير والهنا، يا صباح الورد والدقلة والعسل. ان شاء الله رمضانكم مبروك، وان شاء الله كل عام وانتم حيين بألف خير. الحمل. قال لك يا سيدي بهت نسي من بهتهم جيت هير، وانتي حديثي معاك موزون وقياسي. عايش الحملان، رد بالك مش كل كلمة تتقال لك تصدقها، ومش كل حاجة تجد عليك. اوزن وقيس واعرف الغلط من الصحيح. الثور. هكا توا عايش ال taureau، من المرسى بدينا نقطفوا من نهار الاول محسوب في سيدي رمضان، وانتي حشيشتك طايره وطالعه ومتغشش ومنبوز وما تحب تكلم حد. يا بنتي منك النهار مازال ما تنصفش وانتي هكا تفور وتثور. الله يهديك وبرا. الجوزاء. قال لك اللي ياكل لقمتي يلزم يسمع كلمتي، وفي الزمان هيرجع عايش الجوزان اللي تخدمو تيعو واللي ترهنو بيعو. يزيني عاد من صحة الراس وسايس عرفك في الخدمة، وطلع من هيك الفايم كلمة نعم وراه يبارك. السرطان. قال لك صاحبك إلا صاحبك في الشدة، أما الناس الأخرى كلهم بعروضهم، وانتي دق الغربال عايش السغاتوس. وشوف شكون لقيت وقت الغسرة والضيقة، وشكون اللي بعد عليك وخليك وحدك تصفق. هكاكا تصفي اللي ليك ليك واللي مش ليك مش ليك. الأسد. كل خنفوس في عينه مغزال، وانتي غزيل صيد وماهر. بسم الله عليك، محسن مضمن، ريشة وهرة وكار وثخامة، والكلمة المسموعة والطعم الفوق. شنو مازلت تحب نزيدك يا عايش ال lion؟ أكثر من البخت هذايا ما فماش. العذراء. لسانك سوانك، إذا صنتو سانك وإذا هنتو هانك. ملا توا بالذات اعرف شنو يلزمك تقول وشنو ما يلزمكش تقول، والكلمة اللي تخرجها من فمك بحساب. الميزان. الزين معمر بيوت، هذاك علاش ما تغزرش للمظاهر والعبة، اغزر ديما للفوندو، للحاجة الاصل اللي هي دايما. عمركش تسمع بالذهب يصدد كي يقعد في البحر قرو. العقرب. قال لك التعامل مليح يستاهلوا النفاع، وانتي نفاع وقليبك باهي وطيب، والناس اللي دايرين بيك الكل يشهدوا لك بهاجة. مال عالدرب بسر وعلى الخط هذايا واصل، وتو تشوف ما تلقى كان الخير قدامك. القوس. وريني صحابك نقول لك انت شكون. في الزمان هذا بالذات الواحد لازم يعرف شكون يخالط وشكون يصاحب وشكون يعشر. مالا شنو مسايبه هي الدنيا. قال لك نال العطاء نال طيبة. الجدي. اللي يزرع الريح يحصد غباره، وانتي طول عمرك تعمل كان الحاجة الباهية والطيبة، هذاك علاش باش تحصد كان الوردة الفايحة المسكي البنينة. وإن شاء الله صباحك مبروك. الدلو. سيدي رمضان غالبك ظهر اليوم، ماكش منجم تقوم من عليك المخيد، مش منجم تحرك رك الرويس. قال شنو؟ قلبه تبيله ما فيقنيش وما خلطتش على وقت السحور. الله يهديك. توا يا رسول الله من نهار الأول تطلع في النبب وتجيب في العلل. هيا عاد حضر روحك، مازالك محسوب شهر رمضان بكله قدامك. نظم امورك ونظم وقتك. الحوت. الفاهم ما يفهم بالغمزه، هذاك علاش نحبك تختفى وهي طايره، ما تخليش الناس يفدوا منك ويعيوا ويكلوا ويملوا. مالا الحر يلقى في روحه يعيش الحطام. وكما قال الفيل الفلول، كبر الراس للدباره وكبر الساقين للخساره.